يواصل مجموعة من الجزائريين استفزاز المغاربة من خلال إطلاق حملات رقمية ضد كل ما هو مغربي، مستغلين فرصة المحنة التي يمر منها المغاربة إثر الزلزال الذي ضرب منطقة الحوز وخلف خسائر بشرية ومادية جسيمة. وعمل نشطاء جزائريون على إرسال تبليغات إلى موقع ويكيبيديا عبر محرك البحث غوغل من أجل تغيير تاريخ تأسيس دولة المغربية، وهو الأمر الذي نجح وفي العبث به. إذ بتي ظهر عند البحث عن كلمة آل مغربي عبر آل موقع المذكورة أن الأخيرة فيل 7 من شهر أبريل سنة 1956. في مقابل ذلك اختار نشطاء مغاربة التصدي للحملة الجزائرية من خلال إرسال تبليغات مضادة إلى الموقع الساري في الذكرى، يكشفون من خلالها أن المعلومات المنشورة خاطئة، داعين إلى تصحيحها في أقرب وقت ممكن، ومطالبين بضرورة الوقوف في وجه جميع الحملات من البلد الجار التي تضرب في تاريخ المغرب وثقافته. وانخرط في الحملة المغربية مجموعة من مسيري الصفحات والمشاهير المغاربة، أبرزهم الكوميدية مريم القدميري وأسامة رمزي ومريم الأبيضي ورشيد العلالي، إضافة إلى أسماء أخرى. جدير بالذكر أن الاستفزازات الجزائرية تتواصل، إذ أقدم جزائريون مؤخرا على إدراج صورة لقفطان النطع الفاسي المغربي ضمن الملف الجزائري للتراث لدى منظمة يونسكو، وهو الموضوع الذي أثار جدلا واسعا، ما جعل مغاربة يوقعون على عريضة رقمية موجهة إلى اليونسكو في مبادرة تهدف إلى سحب صورة القفطان من ملف الجزائر والدفاع عن التراث المغربي ضد المحاولات المتكررة للسطو وتصحيح جميع المغالطات في الموضوع التي تضرب الإرث الثقافي والحضاري للمملكة. وكانت وزارة الشباب وللثقافة وللتواصل الشرعة فيسلك مجموعة من الإجراءات القانونية من أجل التصدي لمحاولات السطو الجزائرية على القفطان المغربي ونسبتها إلى تراث الجزائر، وتسجيلها في الملف الذي قدمته لدى منظمة الأمم المتحدة للترابيت والعالم وللثقافة يونسكو من خلال تقديم شكاية عابرة عن تعرض إلى لجنة التقييم.